انت فاكر يا مان ان افاتار خلص؟ لا يا معلم، ده رجع تاني، بس المره دي ازرق اكتر وميه اكتر. الراجل بقى جيمس كاميرون قال لك ايه اللي هو المخرج، يعني احنا الفيلم ده مش هنعمل فيلم، احنا هنعملها رحله. يعني تحس كده لو انت قاعد في السينما ان انت محتاج عوامه، مش محتاج فشار. والقصه بقى يا مان حب وطبيعه ومغامره وخناقات، واي حد هيقرب من بندوره يا ويله يا سواد ليله على اللي هيجراله. وجرافيكس بقى، شاشه بقى يا مان 4K، تحس كده ان انت لو مديت ايدك هتغرف ميه، حاجه كده من عند ربنا. من الاخر كده يا مان، فيلم افاتار الجديد فاير ان اش، يا هتخرج تقول انا منبهر، ايه ده، يا هتبقى بتقول لنفسك انا عايز ابقى ازرق. قول لي بقى يا مان، لو خيروك تختار ان انت تعيش في بندوره ولا هتفضل هنا عايش مع النت البطيء ده؟